أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله ما شاء الله بارك الله. ووجدك ضالا فهدى. سبحان الله ما شاء الله. ووجدك عائلا
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.